سندي. محمد نواف محمد علي سندي. أنا اسمي محمد بن أحمد بن يحيى سليمان سندي من سنود مكة. اسم فؤاد أحمد عبد الله السندي، شجرة ميرخان سندي من مكة. يحيى أحمد محمد سندي. عبد الرحمن حسن سندي من شجرة ميرخان سندي سنود مكة. أيمن أحمد عبد الله السندي شجرة سنود مكة. عبد الرحمن محمد صديق سندي من المدينة المنورة شجرة محمد عمر سندي. سطام هشام عمر سندي من شجرة الدواس من منسوبي مجموعة سامبا المالية. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الرحمن هشام عمر سندي شجرة الدواس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم ماهر فوزي محمد سندي من شجرة عبد الرحيم سندي من سنود مكة المكرمة. مهندس أدهم هشام عمر سندي شجرة الدواس سنود الطائف. عابد عبد الكريم أحمد بن سعد بن عبد الولي سندي من سكان مكة المكرمة ورجل عمل. السلام عليكم، حيا الله الكل والجميع. أنستونا يا حبايب، والله نورتونا، يعني أنا أسعد واحد فيكم على فكرة يعني بحضوركم كلكم، وكنا تمنينا الجميع يكون حاضر، لكن إن شاء الله الجايات أجمل إن شاء الله. أخوكم عصام محمد علي سندي من سنود مكة، حياكم الله. عمرو عدنان سندي شجرة يحيى سليمان سندي مكة المكرمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم يحيى طه يحيى سندي من شجرة السنود من آل يحيى سندي، جدنا يحيى سندي الكبير من سنود مكة. وسام يحيى طه سندي من سنود مكة المكرمة شجرة يحيى سليمان سندي، طالب في مرحلة البكالوريوس تخرج في قسم العمارة في جامعة الملك عبد العزيز كلية التصاميم والبيئة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيمن سندي أيمن فيصل سليمان سندي من المدينة المنورة، شجرة عائلة بوابين المدينة، شجرة عبد الله أحمد علي سندي من المدينة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أخوكم عبد الله يوسف عبد الله صالح سندي من المدينة المنورة، شجرة صالح سليمان سندي البوابين. أخوكم معلم الرياضيات مرحلة ابتدائية. أنا خالد حسن سليمان سندي من شجرة الدواسة جدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم خليل محمد يعقوب البلوشي شجرة صالح علي كرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم منير عبد المجيد علي محمد سندي من المدينة المنورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أحمد وهبي أحمد سندي من سنود الطائف وأعيش في الرياض ومن شجرة الدواس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أنس بن أحمد بن وهبي سندي من شجرة الدواس من سنود الطائف وعايش في مدينة جدة، أعمل في القطاع الخاص، وحضرت بصحبة والدي أحمد من الرياض. نشكر صراحة القائمين جميعا على اللقاء، إن شاء الله يجزاهم بالخير، وتكون إن شاء الله بداية خير وجمعة أكثر من كده في الأيام الجاية يا رب إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم عادل إبراهيم حسن سندي من شجرة النقل القماشة، وأسكن في جدة وأعمل في شركة الاتصالات السعودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم ممدوح محمد حسن سندي. مرحبا بالجميع، عدنا التسقيا عدنا التربية، يا هلا مرحبا بالجميع، عدنا التسقيا عدنا التربية، يا هلا مرحبا بالجميع، عدنا التسقيا عدنا التربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نيابة عن المهندس عبد العزيز سندي والعم عابد عبد الكريم سندي، نرحب بكل السنود وأرحامنا وحبايبنا في الحفل الثاني لآل سندي، ونرجو أن تدوم إن شاء الله هذه اللقاءات وبحضوركم الكريم وتشجيع أهالينا كلهم يحضروا. يعني أنا تمنيت أن الصالة هذه تمتلئ، لكن إن شاء الله الجيات أجمل بحضوركم إن شاء الله، وشرفتوني وتشرفت بمعرفتكم كلكم. نفتتح حفلنا هذا بإذن الله بتلاوة من القرآن الكريم. الشيخ إبراهيم سندي يتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. لو سمحتوا لي أنا لي كلمة جادوري، معلش اسمح لي أنا أقدم نفسي. كلمتي أنا عن شجرات آل سندي. بالحقيقة أنا بدأت من قبل أكثر من 5 سنوات يعني أتعرف على سنود عن طريق الفيسبوك وأخش فيهم كذا الاسم الرباعي لو سمحت، ممكن أولادك عمانك أخوانك مش عارف إيه. قال لي بعضهم يجي يقول لي يا أبوي أنت بتجوزني ولا إيش؟ فالمهم وأشوف بعدين يا أبوي طيب عندك حرج لو وديتنا أسماء النساء؟
اللي يقول لك ممكن واللي يقول لك لا مش ممكن، وبعضهم يبدأوا يدون اسماء النساء لأنه احنا ما نعرف الأرحام مين أرحامهم. فطلعت بطريقة يعني زي ما تقول ايش، أنا يا حبيبي مو ضروري تعرفني اسم المرأة نفسها، أنا يهمني اسم أبوها مين وعائلتها مين. فمثلا بالنسبة للزوجة تقول لي أنا آخذ بنت فلان آدمي، على الأقل أعرف أرحامك مين، يقربوا لنا كيف، لأنه جايز الرحم ده يوصلنا شجرة ثانية ويطلع سنود مثلا، أعرف إن السنود دولة من شجرة أخرى. بالنسبة لأسماء البنات حبيبي ما تبى تديني أسمائهم مو ضروري، يقول لي عندي 4 بنات الله يحفظهم ما في مشكلة. جايب بعد كده أنا يهمني طبعا البنت يعني مين زوجها، اتزوجت مين وخلفت مين، عشان كمان أشوف مين أرحامنا. برضو ما تبى تقول أسمائهم، أنا أحط رقم 1 زوجها فلان آدمي، رقم 2 زوجها فلان آدمي، وفي اللي يدوا الأسماء أحط الأسماء. فبالطريقة دي أنا وصلت للمعلومة، إيه والله هذا يقرب لفلان، هذا يقرب لفلان، هذا أخوه، هذا عمه. فبدأت أجمعهم في شجرات، وصلت إلى 70 شجرة لآل سندي ما يقربوا البعض، في رحم بيناتهم. طبعا حاولت على أساس أجمع الجمع الكريم هذا، طبعا يد واحدة ما تصفق، فقلت لابد أنه يكون لي مساعدين، يعني أنا أحتاج من كل شجرة زي ما تقول منسق. وجدت انه بعض الشجرات ما شاء الله تبارك الله زي شجرتنا احنا عبد الرحيم سندي ما شاء الله تعدينا ال 500 ويمكن اكثر، فاحتاج من كل فرع منسق. فشجرة آل عابد ما شاء الله 3 فروع او 4 فروع، احتاج منسق من كل شجرة. فوجدت في الحقيقة صعوبة بالتعاون، فانا الحشد الكريم ده موجود الان، ارجو تعاونكم، يعني تساعدوا منسقيكم يتعاونوا معنا وتدوهم معلومات، نحدث الشجرات، واللي يبغى نسخة من الشجرة يعني ارسل له هي على الايميل، ما عندي مشكلة يدينا المعلومات. فانا بديك نسخة بس فكرة بسيطة. على فكرة في مطبوعات سوف توزع عليكم في نهاية اللقاء، احنا ما رضينا نوزعها الان عشان لا تقعدوا تقروها وتسيبونا احنا نهرج لحالنا يعني، فخليناها معانا نديكم ايه في الاخر. فمثلا يعني كفكرة شجرة عبد الرحيم سندي، احنا عندنا ما شاء الله 4 فروع وزعتهم. عندي فرع عباس سندي حطيت الاستاذ هاني عباس حسن سندي، وعندنا فرع عبد اللطيف سندي حطيت استاذ عمر فايق عبد الله سندي، وعندي فرع سعيد سندي حطيت وابن عمي سمير سندي، وفرع حسن سندي حطيت رحيمنا فوزي محمد فوزي سندي، وعندنا فرع محمد سعيد سندي حطيت حبيبنا رأفت جميل سندي. وهكذا يعني جزأت زي ما انتم شايفين كل فرع عشان يعرف الناس اللي تحتهم اللي معاهم عنده اتصال بهم. يعني يمكن في بعضكم ما يعرف كل الفروع بالشجرة، ما يمكن في بعضهم اتعرف فيهم لأول مرة هنا. فعموما هذه الشجرة أنا ما أقدر أروح في الليستة كلها، الليستة موجودة، كل الشجرات 70 الشجرة موجودة عندكم في الليستة هنا. والمنسقين هذول حسب التنسيق اللي وصلني، ممكن تراجعوا المنسقين دول إذا الأسماء هذه وجدتوها يعني متعاونة أو تحبوا تغيروهم أو تضيفوا عليهم. أنا على الرحب والسعة أنا أعدل معاهم وأنسق معاهم للقاءات القادمة، لأنه عندنا فقرة هنا إن شاء الله ننسق للقاء القادم حنجيله بإذن الله. وجزاكم الله خير، شكرا. الله يسلم. الآن شرح مختصر عن جمعية آل سندي، تقديم الأخ أسامة عمر سندي، فليتفضل. موجود أسامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا جمعية آل سندي الأهلية الخيرية، هدف الجمعية لتوثيق أواصر التواصل والتعارف والاهتمام بشؤون السنود في جميع شؤون الحياة. هذه الجمعية باكورة أعمالنا، ومن مهامها
إدارة الشؤون الإدارية والمالية والاجتماعية. لجان الجمعية: اللجنة التنفيذية والإدارية. أي منصب تنفيذي يكون لوجه الله تعالى وفخري وبدون مقابل مادي، ويمكن إعادة دراسة هذه الفقرة. منصب أمين الصندوق والسكرتير، رواتبهم سوف تحمل من الجمعية. صاحب المنصب لابد أن يحصل على تزكيتين: عن دينه وأمانته وصدق معاملاته لاعتماده، مضافا إليها 4 شهادات من أشخاص غير المزكين. وإذا شكك كتابيا في المزكي يستبدل ويفقد صاحب المنصب منصبه بسحب التزكية. ثالثا، أن لا يكون صاحب المنصب متحملا ديونا كبيرة عن أشخاص آخرين. ليس للعضو أي صلاحية في قرارات اللجنة التنفيذية والإدارية غير المصرح به رسميا في قوانين وشروط الجمعية. يجب تقديم صورة بطاقة الأحوال أو كرت العائلة للمضاف. العضو المساهم في الجمعية وله رصيد مالي لا يحق له الانسحاب من الجمعية وسحب رصيده إلا بعد سنة من تقديم الطلب أو سنة من تسديد آخر قرض هو كافله مع وجود رصيد في الصندوق. وفي حالة الوفاة لا سمح الله بعد عمر طويل يعتبر رصيده تركة لورثته، ويحق للورثة بعد عين حياته إما سحب وتوزيع التركة شرعا أو الاستمرار والاشتراك في الجمعية. في حال وفاة المقترض لا سمح الله من الجمعية ورصيده لا يغطي ما تبقى من القرض، فللجمعية التنازل عن ديونه المتبقية للجمعية بعد خصمها من رصيده، ويخصم ما تبقى من بقية الأعضاء بنسبة الرصيد.